مرحبا، ما فماش حسابات. ان شاء الله بالخير، وان شاء الله ال maîtrise والدكتوراه. اما شنو؟ En cas où فماش خدمه، ترجعوها 200 دينار باش تلقى منين تعيش. هذه الاولى يا خويا، ولغة الاسلام ومازال مخدومة منها، العناقير الكل مع بعضها والبلاد تمشي ولاباس. والسلام عليكم ورحمة الله، والدعم متواصل. شكرا. انا نحب نهنيها لانه هذه الخطوة الاولى، الخطوة الاولى دائما هامة وهامه جدا. Oui, oui. تصفيق عليها. نحب النساء ساعة، شوف، نحب النساء يزغرطوا يزغرطوا والرجال الكل يصفقوا. توا تصفيقها مع الزغريطه. Bravo, bravo ايمي، bravo رباب. هاي انت رباب، كلمة الناس اللي جت. صال صال صال. اول حاجة تحيه سي شفيق، اكبر رجل اعمال الجمهوري. لا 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 لا، اكبر شرف رجل اعمال، ان شاء الله مبروك ليه وان شاء الله في. بارك الله فيك. رباب رباب رباب. تسمعوني شوية. أصغر، هي صغيرة في عمرها، أصغر militante دخلت من تونس وقت دخلت عمرها 15 سنة، 16 سنة. رباب درنا بيها، كانت بالنسبة لنا احنا نجمة، نجمة في السماء. خدمت برشا معايا، درنا اعتصام مراكز، درنا برشا حاجات يا رباب، وانت تعرفي ولا نعرف. فرحتي اليوم نحسبها واحدة من بناتي ولا أولادي. اليوم جيتها شكرا لها، ونحب يكون عندها مستقبل زاهر. ان شاء الله هذا مستقبل تونس. نساء، شباب اللي جاوها الكل باش يفتحوا لها. نوابنا شفيق، رباب، واصل.